السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله في هاد لاشين غادي نخدمو لي تي دي ديال اس ام بي سي اس 2. نبداو ان شاء الله بلوبتيك. قبل ما ندخل للتي دي غنحاول ندير التي دي، ما غنبداش من الاول ان شاء الله، غنبدا من لو بريزم اكزرسيس 6 اكزرسيس 6 بريزم. و نتمنى انكم تكونوا فاهمين لي لوا دو سنيل ديكارت، تكونوا عارفين ليماج لوبجي لي فوايي، تكونوا فاهمين هادشي، لانه هادشي كاين في البدايه. باش يقدم الوقت ندخلوا مباشره في صلب الموضوع، غندخلوا ان شاء الله لي ديوبتر. كيف ما قلنا ان شاء الله غندخلوا لي ديوبتر اي لي ميغوار. نبداو ان شاء الله بميغوار بلون. دونك الميغوار بلون كتميز واحد الخاصيه غنشوفوا هنا. عندنا ميغوار، دونك ملي كتشوف هاد الخدوش هادو يعني ديال لا سيرفاس ديال هاد الميغوار، لقاش لو سونس دو بروباغاسيون دو لا لوميير هاد الجهه من اليسار لين. دونك اي غايون غادي يسقط على اولا غادي يتبرونجا على هاد الميغوار من هاد الجهه هادي، غادي يوقع ليه واحد الريفليكسيون الجهه الاخرى، يعني حتى شي غايون ما غيدوز يقطع الجهه الاخرى. دونك الا خدينا واحد لو غايون بالشكل هذا، هاد لو غايون هذا كيتقاطع مع لاكس اوبتيك في هاد لو بوين هادي. دونك هادي لو بوين دوبجي، وهذا اوبجي غيال. هاد لو بوين d'intersection entre le rayon incident et le miroir سميوها اي. وتما كندوز لا نورمال. لا نورمال يعني المنظمي على من على داك الميغوار. من هنا كيكون عندنا التعامد مع لو ميغوار. لونغل دانسيدونس هي هادي سميوها اي، l'angle d'incidence. Et l'angle de réflexion, c'est le rayon قلنا غادي ينعكس بهاد الزاويه نيت. D'après la deuxième loi de Snell-Descartes. DR. Là, نسميوها I'. نسميوها I'. اي راه كتساوي اي بريم في الدوغري، وفي الراديان اي كتساوي موان اي. كي عندهم منحى متعاكس، سونس اوبوزي. ماتنون ليماج، الا بغينا ليماج كناخدو لو بوين d'intersection entre le rayon réfléchi et l'axe optique. le rayon réfléchi ما يمكنناش نلقاو نقطه التقاطع ديالو مع لاكس اوبتيك الا ما درناش لو برولونجمون لهاد الجهه هادي. اذا هذا خصنا ندوه لهاد الجهه دي، وغنلقاو بان ليماج هي هادي ابري. خلاصه القول باش ما نتعطلوش، الخاصيه اللي كتميز بها الميغوار بلون هي انها ستيغماتيزم ريغورو، يعني كدير لنا تصوير نقط دقيق. بمعنى شنو كنعني بان ستيغماتيزم ريغورو؟ يعني ان واخا نغيروا لو تراجيكتوار ديال لو غايون كتبقى لنا لا ديستانس ما بين ا و ا بريم كونستون. سيتادير ملي كنبدل انا لو تراجيكتوار يعني كنبدل لونغل دانسيدونس، كنبدل هاد لونغل دانسيدونس. يعني كيف ما بغات تكون ديك لونغل دانسيدونس، لو بوزيسيون ديال ليماج ا بريم اي فيكس اولا اي اونيك. باش نزيدو نفهمو،
مثلا انا لا غيرت انا لو تراجي بيان سور لوبجي بلاصتو، ولكن غير لو تراجي اللي غنغيرو. ملي كنقول غنغير لو تراجي يعني لونغل دانسيدونس اللي غتغير. الا خديت غايون واحد اخر بهذا الشكل دائما غيعطيني ليماج، غادي يبقى ليه واحد الريفليكسيون، ودائما ليماج اللي غنحصل عليها هي ابري دائما. الا خديت واحد لو غايون واحد اخر غيرت عاوتاني لو تراجي هنايا، دائما لو غايون دائما سميتو ليماج كتبقى هي هادي، دائما ليماج كتبقى يعني quel que soit le trajet, quel que soit l'angle d'incidence, on a la distance AA' est constant. La distance AA' ou la HA' est constant. Vous savez? Ah ou là, quel que soit le trajet de rayon incident, on a quoi? On a la distance AA' est constante. C'est-à-dire, quel que soit l'angle d'incidence, on a A' unique. يعني A' ما كتغيرش. وهاد القاعدة هادي كنسميوها ستيغماتيزم ريغورو. في هاد الحالة هادي كنقولو بأن لو ميغوار بلون اي ستيغماتيزم ريغورو. ستيغماتيزم ريغورو. غنشوفو لو ديوبتر بلون واش كتحقق فيه هاد القاعده. نسيت ما قلتش لا غولاسيون دو كونجيغيزون ديال ميغوار بلون هي هادي 1 sur HA plus 1 sur HA' est égal 0. لانه HA هاد لو سونس هادي لا ديستونس الجبريك او لو ميزور الجبريك، يقدر يكون بوزيتيف، يقدر لا ديستونس العاديه اللي كنعرفو كتكون دائما بوزيتيف، ولكن ملي كنحطو داك الخط الفوق كتولي ديستونس الجبريك، يعني ممكن تكون بوزيتيف يمكن تكون نيجاتيف. في لوبتيك دابا عندنا حنايا امتى تكون بوزيتيف؟ الا كانت غادا في لا ميم سونس دو بروباغاسيون دو لا لوميير، يعني غادا مع هاد لو سونس نيت. اذا اش ا راه غادا في هاد العكس ديال هذا، و اش ا بريم غادا مع هاد لو سونس، يعني غيكونوا قد ولكن دو سين اوبوزي. الوغ لانفيرس ديالهم مع لو سون غيكون ايغال زيرو. قلنا بان tout point objet possède une image rigoureusement stigmatique. ياك دونك يمكننا نقولوا بان لو ميغوار بلون est rigoureusement aplanitique. حيت هي بيان سور راها بلون. هادشي اللي كاين بالنسبه للميغوار. بقى لنا واحد النقطه وهي لو غرونديسمون. لو غرونديسمون كنرمزو ليه بكاما. دائما لو غرونديسمون في كاع الحالات غنشوفو لو غرونديسمون هو لو غرونديسمون لينيير. كتكون عندنا واحد لو لين ا بي اولا واحد لوبجي لينيير ا بي. كيكون عندنا لوبجي لينيير ا بي و ليماج ديالو هي ا بريم بي بريم. ملي كنديرو هاد لو رابور ديال ا بريم بي بريم سور ا بي ملي كنديرو هاد لو رابور كتولي عندنا فكره على جوج الحوايج، على لا طاي ديال ليماج و لا طاي ديال لوبجي،
وكتولي عندنا فكره على لو سونس ديال ليماج و لو سونس ديال لوبجي. يعني اون جينيرال لو غرونديسمون كيعطينا فكره على لا ناتور ديال لوبجي اي ليماج. صافي. دونك لو غرونديسمون بور لو ميروار بلون ايغال 1. حنا غنشوفوا علاش، لحقاش لو ميروار بلون ما هي الا حاله خاصه من الميروار سفيريك. دونك ملي غندرسوا الميروار سفيريك كتعرف علاش هذيك غاما كتساوي 1. مزيان. على بغينا نقولوا بعجاله كتساوي 1. لحق هاد الواحد هذا كيشير بانه ان هاد ليماج و لوبجي عندهم لا ميم طاي، يعني متساويين. ا بريم بي بريم كتساوي ا بي، دونك لو رابور ديالهم غيكون كيساوي 1. دونك عندهم لا ميم طاي. ملي كنقول لا ميم طاي يعني لا ميم اوتور. صافي. اي بويسكو انه هاد غاما بوزيتيف يعني عندهم لا ميم سين، يعني غيكون عندهم لا ميم سونس، نفس المنحى. Maintenant, le dioptre plan. Pour le dioptre plan, عندنا dioptre. Le dioptre bien sûr كيعبر من خلاله لي غايو، ولكن le dioptre plan كيف ما كتعرفوا كيفصل ما بين séparé entre deux milieux. كل ميليو عنده لانديس دو ريفراكسيون ديالو. هذا عنده لانديس n وهذا لانديس ديالو n بريم. هذه الحاله مثلا غناخذوا بان n بريم انفيريور ا n. خصنا ضروري نعرفوا شكون اللي كبر من الاخر ولا شكون صغر باش نعرفوا الريفراكسيون كيفاش غيكون. دابا هنا عندنا واحد لو غايون افيك دو تراجيكتوار، يعني عندنا لو تراجي هذا الاول وعندنا التراجي الثاني. غنشوفوا دابا الا بدلنا لو تراجي واش غادي تبدل لينا ليماج. الا تبدلات اني با ريغوروزمون ستيغماتيك ولا ابلانيتيك، وإلا بقى دائما ليماج بقات بلاصتها يعني غيكون بحال لو ميروار بلون. يعني ان كيلكو سوا لو تراجي ليماج فيكس. هنا لو غايون غادي يوقع ليه انكسار، ريفراكسيون، ولكن داك الانكسار العدمن. واش حيت هنا غيكون عندنا نورمال، لا نورمال. ركزوا معايا شويه هنايا. هنا عندنا لا نورمال. اذا هذاك لو غايون، هاد لو غايون انسيدون هذا من بعد ما غيخرج من لو ديوتر، واش غيمشي لعند لو ديوتر ولا غيمشي عند لا نورمال؟ غينكسر عند لا نورمال ولا غينكسر على لو ديوتر؟ فين غيمشي؟ لعند لا نورمال ولا عند لو ديوتر؟ ما يمكنليش يمشي نيشان، لحقاش ان كتخالف ان بريم. اما غادي ينكسر لعند الديوتر ولا غينكسر عند لا نورمال، حدا في جوج. غنمشيو نشوفو هنا ان بريم انفيريور ا ان بريم انفيريور ا اذا غنمشي نشوف لو تروازيام لوا دو نيوتن اش كيقول لك. دونك هذه بعدا هذه نسميوها لونغل دانسيدونس اي. ياك تيقول لك بان سينوس او لا ان في سينوس اي est égal n prime sinus i prime. ياك اذا الا كانت ان بريم صغيره، ياك ان بريم صغيره و ان كبيره، باش تبقى لنا هاد ليغاليتي صحيحه خاص دابا سينوس اي تكون صغيره و سينوس اي بريم تكون كبيره. اذا الا كانت سينوس اي صغيره و سينوس اي بريم كبيره يعني ان اي راه اصغر من اي بريم. اي صغر من اي بريم d'après la troisième loi de Newton, de Snell-Descartes. واخا ومن بعد حنا عندنا اي انفيريور اي بريم. هذه اللي غتعطينا الفكره هذاك لو غايون فين غيمشي، واش لهنا ولا صافي. اذا حنا هذا كون ما انكسرش هاد لو غايون كان غيكمل طريقه بهذا الشكل، وهذه هي لونغل دانسيدونس اللي هنا هي لونغل اللي هنا هي. دونك
اي بريم هي لونغل دو ريفراكسيون. كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون كبر من اي، يعني غادي يكون غيمشي لهاد الجهه، يعني لونغل يعني لو غايون انسيدون غادي ينكسر عند لو ديوبتر. صافي. وهذه هي لونغل اي بريم. كيف ما كتشوف دابا اي بريم فعلا كبر من هنا. هادشي كون مثلا كانت عندنا ان انفيريور ان بريم، صافي، اولا ان بريم سوبيريور ان، فهاد الحاله هادي لو ديوبتر غادي ينكسر عند لا نورمال. علاش؟ لانها غتكون عندنا اي بريم صغير من اي، يعني غينكسر لهاد الجهه. صافي. دونك حنا باش نبسطو داك الامور هادشي كله هو غنحيدوه باش داكشي متبقاش من هاد الروينه هادي، ونخليو غير هادي هي اي بريم. دابا ها لوبجي هو ليماج غندير عاوتاني البرولونجمون ديال هذا، وغنلقى ليماج هي ابري. دابا غيرنا لو تراجي، بويسكو اننا غيرنا التراجي غنشوفو واش غادي تغير لينا حتى ليماج، واش ليماج غتبقى بلاصتها النيت ولا حتى هي غتغير. اذا دائما نفس الخدمه غادي طرا، هاد لو غايون غادي ينكسر الفوق هكا. صافي. هنا نورمالمون باش الشكل باش يجي صحيح هو غينكسر هكا، باش الشكل يجي تقريبا صحيح. هذا هي ليماج، البرولونجمون ديال لو غايون انسيدون في لو تراجي الاول. باش هذا عاوتاني ندير البرولونجمون حتى هو غتجينا ليماج هنا اسو. اذا كيف ما كتلاحظ بانه ليماج ما جاتناش بلاصتها. منين غيرنا لونغل دانسيدونس اولا منين غيرنا لو تراجي تغيرت لينا مع ليماج. الوغ اش يمكن ليا نقول؟ il y a donc le dioptre plan n'est pas stigmatisme rigoureux. ولكن خصنا نديرو شي كون ماشي صافي حيت ني با ستيغماتيزم ريغور صافي غنهزو يدينا، ولكن خصنا نديرو شي كونديسيون باش يكون ستيغماتيزم ريغور. صافي. يعني خصنا نديرو شي دي كونديسيون باش يولي عندنا ستيغماتيزم. شنو قلنا حنايا باش يكون ستيغماتيزم؟ خاص يكون ليماج تبقى فيكس، تبقى اونيك كيل كو سوا لونغل دانسيدونس. صافي. يعني انه كيل كو سوا لونغل دانسيدونس خاص يكون عندنا لو بوزيسيون ديال ليماج ا بريم خصو تبقى فيكس. يعني مثلا اس ا بريم خصو يبقى كونستون. هذا كيعني بان اس ا بريم ما خصوش يكون كيتعلق نهائيا ب il dépend pas او اي. وهادشي اللي خصنا دابا نبينو. خصنا نلقاو التعبير ديال اس ا بريم اولا ا بريم اس بحال ا بريم اس ولا اس ا بريم، خصنا نلقاوه ما كيتعلقش باي، ما فيهش اي، ما فيهش حس اي. الا لقينا شي تعبير ديال اس ا بريم ما فيهش اي صافي راه اس ا بريم ما كتعلقش باي، و الوغ لو بوزيسيون ديال اي دونك لو بوزيسيون ديال ا بريم ما كيتعلقش باي، الوغ ستيغماتيزم ريغور.